اللهم بغربة الحسين سيد الشهداء وبحق هذا شهر محرم الحرام أن ترفع هذه الغمة عن هذه الأمة وأن تحفظ جميع المسلمين والمسلمات وأن تبعد عنا هذا الوباء بحق محمد وآله الأطهار. أنت الهوى يا لتنفسه يا العايش بأنفاسي، هذا القلوب مثل الصخر لو ما جنيت بإحساسي. أنت الهوى يا لتنفسه يا العايش بأنفاسي، هذا القلوب مثل الصخر لو ما جنيت بإحساسي. يا مالك رك اجتال على بابك وتعود خدي بس يلفى بترابك، أنا العايش وسط صحراء ميتة حسين تعطف علي بسحاب.